يلا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندك حفلة، عندك مناسبة، عندك حنة، بس الفساتين غالية. وفرت لكم فساتين سهرة ماركات أصلية، موديلات روعة وأسعار بعد أروع. فستان بيه تفاصيل كلش هواية، طبعا يجي من جوا قصير وبيه هاي القطعة تور. طبعا ما احكي لكم على الموديل. للعلم سعر هاي القطعة 145,000. صورها واضحة، صور قطعة 145,000 دينار. احسب لكم اياها ب35,000. ام 145 ب35,000.